سنة مرت على سقوط أول موعد قطعه ملك آل سعود وأمير قطر لانهيار سوريا، وكان عيد الفطر العام الماضي خلافا لمواعيدهم يوم حياة وفرح في أيام سوريا. وخلال عام ضربوا 5 مواعيد وأسقطها قائد خبير حكيم يفكك ألغامهم بعناية، وشعب يسطر معجزة الصمود، وجيش يكتب أسطورة البطولة. حسبوا لسوريا 100 يوم فقالت سوريا فلتكن 100 شهر، وقالوا 100 فتوى فقالت سوريا ولتكن 1000، فقالوا 100 فضائية فقالت سوريا ومعها 100 صحيفة و100 موقع، وقالوا 100 دولة فقالت سوريا وليكن معها 100 جهاز مخابرات. من معه الحق ومعه الله ويملك قيادة ورؤية الرئيس بشار الأسد وجيش تشرين وشعبا صنع الحرف والحضارة وتلقى رسالات الله وبنى أول دولة في التاريخ، سيكتب معجزة التاريخ المعاصر. لقد اجتمع ضد سوريا من لم يجتمعوا في أي من الحربين العالميتين، واجتمع مع سوريا من يكفي لصد حروب عالمية. اجتمع ضد سوريا مع أمريكا، الدولة التي تمتلك أقوى الجيوش وأكبر الاقتصادات، لكنها تعيش عقدة أن سوريا أم التاريخ وهي دولة بلا تاريخ. دول أوروبا التي أضاعت دينها وتحكمها مع سوريا عقدة أن سوريا أم الرسالات السماوية ومهدها. ودول الخليج التي يتخمها المال الوفير وتزكمها رائحة النفط، لكنها يتيمة الحضارة، فجذر الحضارة الذي تنسب إليه فروعها أصله في سوريا. وتركيا الضائعة بين أمجاد ماض لم تعرف الحفاظ عليه وأحلام مستقبل أضاعت الطريق إليه، واجتمعت مع سوريا دول التاريخ والحضارة والدين. يتقابل الخير كله في كفة والشر كله في كفة، ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. أليسوا هم من طلب المهمة للمراقبين العرب ودبجوا فيها المقالات والمدائح؟ ولما فتحوا أوراق الخلاصة أدهشهم كيف أن سوريا تخرج منتصرة بوثيقة ممهورة بخاتمها، فأنكروها وقالوا إلى مجلس الأمن. ولما دقت ساعة التصويت فاجأهم الفيتو المضاعف، كما فاجأهم التوقيت، فلعنوا ساعة الذهاب وساعة الإياب. ورحل المراقبون العرب وجاء المراقبون الدوليون، وها هم يرحلون، وجاء كوفي عنان ورحل، وها هو الأخضر الإبراهيمي على الطريق. وكل مرة يضع المحبون أيديهم على قلوبهم خوفا على سوريا، يكتشفون دقة الحساب، حتى لما دق الآخرون طبول الحرب وقالوا إلى الميدان وساحات القتال، فجاءتهم طيور أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل، ورجال أشداء أقدامهم في الأرض ورؤوسهم في السماء. تكتب صحافتهم كل يوم جديد عن الدعم الذي تتلقاه الميليشيات التركية الخليجية من مخابرات تركيا وبريطانيا وألمانيا، وتنسقها المخابرات الأمريكية في مجالات الرصد والتنصت والمشورة العسكرية والأمنية. وتصرح حكوماتهم بحجم الأموال والأسلحة التي تتلقاها هذه الميليشيات، لكنهم يعترفون بالمعجزة السورية، ويعترفون أن شعبا يعيش ما يعانيه السوريون طوال 20 شهرا، ولا تصل نسبة النازحين من أبنائه إلى 1% هو شعب المعجزات. إن شعبا قد أعار رجاله جماجمهم لله، هم رجال الله، ويحق لرئيسهم أن يقول بقوة بطولاتهم: سوريا الله حاميها.